ناديتني أبتي في الليل يا عمر، فقام منتشيا من فوقنا القمر. ناديت فابتسمت أرضي وما حملت، ما السر يا أبتي؟ ما الأمر؟ ما الخبر؟ سألت فاكتحلت بالشوق أفئدة، والشوق تعرفه يفني ولا يزار. سألت فاندلقت بالشعر محبرتي، وهاك يا ولدي ما قالت السيار. لما يسير فلا شيطان يتبعه، والأرض تعشقه، والماء والثمار. ما ارتاح سيدنا في القصر من تعب، بل كان مسكنه كوخا كما ذكر. ما بات سيدنا يوما على شبع، والشعب أكثره للخبز يفتقر. ما كان تحرسه جند مجندة، بل كان ملتحفا بالعدل فاعتبر. هذاك يا ولدي فاروق أمتنا، والنصر عادته، والفتح والظفر. جدده يا ولدي فالناس قد تعبت، جدده يا ولدي فالناس قد تعبت. جدد لنا عمرا فالقدس تنتظر. رسمناك حلما جميلا يكون به شعبك سيدا لا يهون، وأقسمنا بالله حق اليمين نموت لأجلك لا لن نخون. وفيك السلام.